شلون هالكوفي وياك، حلو؟ لا حلو زين. انا غشك اصلا جايبك احلى كوفي بالكراده. بس اكو شغله ضوجتني. شنو هي؟ اني؟ لا. شنو هي؟ تعال تعال تعال. عيال احنا ليش وقت نضيع حدايق؟ حبيبي تفرج والله. باحا باحا شلون متونسين؟ انا ابسط جيت. شوف هسه احنا حظنا قاعد بشيء يا مسحه لك يا جقمه يا تطلع مخطوبه. شو اسوي؟ والتكر ايش عاوزك طول بابا كانهم بلابل قاعدين. يعني ليش احبك؟ لانك اصرارك تجين وتشوفين اموت عليك. شلون لعد اي شيء يصير وياي لازم اني عمري انت صدق اقول لك البارحة وين كنت حبيبتي؟ الساعة 12 دقيت عليك. بالبيت موجودة؟ لا دقيت عليك من الساعة 12 الساعة 3 انت مشغول ما؟ احتمال صامت ما سمعته؟ لا. شنو لا؟ مشغول. ما مشغول، اقول لك ما مشغول ويا احد. لا ما مشغول. انا اقول لك مشغول. ما اوقف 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 احكي بس اسمح لي، بس اسمح لي، اسمعي احكي اسمعني. لا خلاص يلا. صدق يا شيخ احنا حتى ما قدرنا لا بطلنا لا هذا هم فيسبوك؟ لك هم فيسبوك؟ والله محظي. عيال عيال تعاركوا تعاركوا عيال. وقف وقف هسه نسحب. لك تعاركوا هسه نسحب وقف. نسحب عليها. اجت فرصتك. اي يلا قوي. اروح اسحب. اسحب اسحب فوق اسحب يلا. رايح. يلا اسحب. شو قعدت؟ شو قعدت؟ ممكن اصاحبك؟ قوم اطلع. اصاحبك؟ قوم لك؟ شوية اصاحبك. قوم. بس شوية. قوم روح يلا، روح من يمي زاحف. ما صوتك من العالم منظر. امشي روح. منظري قدام العالم. شكول شكول. بدك تحكي؟ شو اسوي عيال؟ شنو؟ طردتني. شو اسوي عيال؟ حظي ما قاعد. انا شوفتك قدراتي في اليوم؟ لا، تعرف انت من عيال؟ لا. اكيد ما تعرفها، شوف شو راح تسوي. لا اسحب. جيب موبايلك. اسحب علي؟ بدي جيب موبايلك. جيب. شو حتسوي؟ جيب. هسه اشوفك شو ما اول هالشغلة؟ لا حبيبي لا، انا مالي تحول فلوس عراقها ما تفيدني. يعني انت ربك 24 ساعة تحولني عراقي؟ صدق تحكي؟ لا حبيبي وراك. اي وراك. اي اقول لك صدق اذا ما لقيتني بالبيت تلقاني شو اسمه بالفيلا مالتي او مو بالفيلا بالبيت بالمنصور عادي يعني. اي ها وصدق اريد اقول لك شيء، شو اسمه رايد موستنج لون بالله اي حمراء، اي حمراء، اي عندك مو؟ اي لا حبيبي مو سوداء حمراء بس دوقف خليك ويا خليك لحظة حبيبي نروح يلا خلينا نروح. اي يلا ماشي. اي هذني اريدهم كلهن. اي Brother, I'm peaking. I've been going blind and you seen him. They just turning up what I've been in. Where I'm elevating, no ceiling. Two meanings, yeah, I'm drop top scheming. In my own lane, so I'm leading. If you follow him, then I'll chief him. Son him like he came from my semen. Deep meaning, I'll be making it peaking.